مسألة تحريف القرآن عند ملال الإمامية مسألة شبه متفق عليها، ولكنهم يستخدمون التقية فيها، حتى خرج العلامة عندهم آية الله كمال الحيدري المرجع المعروف ناقلا قول محمد باقر المجلسي صاحب كتاب بحار الأنوار، ناقل قوله أن المجلسي نقل القول بتواتر القول بتحريف القرآن. فكما أن روايات الإمامة متواترة كما يزعمون عندهم، فإن روايات التحريف متواترة، ويجب على كل مسلم أن يعتقد بتحريف القرآن. فالمشاهد: وماذا يقول صاحب بحار الأنوار العلامة المجلسي في مرآة العقول؟ يقول: الروايات الدالة على النقيصة والتغيير والتلاعب، التفت، متواترة على حد تواتر روايات الإمام، متواترة على حد تواتر روايات الإمامة. فأنت أيها الإمامي أمامك أمرين اثنين: إما أن تنكر روايات الإمامة المتواترة أيضا لأنها من الكذب، كما أن روايات التحريف لكتاب الله تبارك وتعالى من الكذب، وإما أن تعتقد بتحريف القرآن كما تعتقد بالإمامة. ونصيحة من مشفق عليك أن تترك هذه الديانة، لأنها والله كلها من الكذب ومن صنع البشر.